هي يبنون فنار، فنار مرصد، وهذا المأذنة هي فنار. المادة اللي بنوا من عندها مدينة بابل قبل آلاف السنين، قبل 2500 سنة من الميلاد. رايحين المكان اسمه قهوة تريت التراثية. هاي القهوة يلتقون بيها أغلب الناس اللي نقدر نقول كبار بالعمر. صار لك شقد بديت؟ المرتفعين لحد الآن ما رايح لأهلي. أنا بالعمارة بس وحدي، ما حد وياي. حسوا اليوم أنا وين العصر؟ تجربة بعيدة عن مكاننا. المحيط بعض المرات يوصل الحديث خارق العادة. اللي يشوفه واحد يحس إنه مو هذا الوجه. فيعني أنا أخذ عيوني بس وشوف. أنا بدأت تشوفني إذا أشوفه بس أشوف الطريقة يعني زين. هسه أنا ما عرفت السر اللي أنت يعني عرفت شنو السر هيد، بس ما عرفت السر اللي يخليك أنت شخصيا يعني أنا هسه أشوفك أكثر واحد يعني. فيها من الطيب والكرم، أدب، احترام الضيف واحترام الجيرة والعلاقات الاجتماعية والتماسك الاجتماعي اللي ما موجود في كل مكان. ثم البادلة، هاي البادلة خضر أو لوبيا حتى يتعشون بيها أطفالنا. شيء شوية نعذر نسميها طعام وديها بالكذاب، احنا نسميها الطعم. ورا شوي يجي واحد يدق الباب جاب لك عروض مال تلميذ، دق الباب جاب لك في إفراح. الساعة 4:30 تقريبا قعدنا من الفجر. احنا بمكان يبعد عنه تقريبا نص ساعة. هذا المكان يعتبر منطقة ريفية، فاحنا هنا حتى نصور الشروق، وأنا متأكد راح نشوف منظر رهيب كلش. راح ننزل بنص الفرات وراح نحاول نشوف الشروق من أنسب مكان ممكن، وأنا متأكد اللي راح نشوفه هو شيء يعني انفلاقي. قومي الصبح شو تسوي؟ والله ظلنا مقعد للظهر. هاي بالليل نطوف على الشط نشتغل نصيد سمك. هاي أنا وأخويا ما نرجع للصبح، عاد ننام نقعد للظهر. والله نوبات حسب الجو، يعني إذا أكو هوا وشي ما نطوف، إذا يعني راكدة وشي يعني ماكو هوا لا نطوف. من زمان بابا وأخويا وماما يشتغلون نورة، أخويا من هو صغير يشتغل ويا نورة ويا بابا لحد ما هو كبر. هسه أنا نقعد أشتغل. بوت لا والله. ليش؟ أنا تصير ضوجة. شلون؟ يعني تظل قاعد وعندك المولد والمكياج مشتغلة والضوج. هذا صيبة. هاي يظل يزعل من هاي الغبشة يظل يطفح يلعب. والله خالي احنا جينا مشتاقين لكم مع الغداء. خوال هدوه زين خوالنا وبيك ريحة امك. بيك ريحة امك. احنا قبل جاي اهلنا كثير يطبخون ذهب واشكال. بس تجيب مرة هنا لقينا ذهب. هاي تعتبر من أقدم المنارات بهيت.
بفترة من الفترات نفس منارة الفاروق. منارة الفاروق بنص هيت، وهاي المنارة هنا أنا بالضبط بهاي المنطقة يم المقلوبة، يم المكان مال الجبل. هاي المنطقة تعتبر كلش قديمة، كانت برجين مراقبة ما كانت منارة. المنارة اللي هناك اللي يم هيت سموها منارة الفاروق بعد ما تحولت من برج مراقبة إلى منارة مؤذنة يعني ذاك العصر. القدماء من يبنون أي مدينة عنها بس موجودة في إيطاليا وغير إيطاليا يبنون فنار، فنار مرصد، وهذا المأذنة هي فنار. كلما قدمت المدينة وتاريخ المدينة كان واصلا بالقدم، كلما كان تراث في المدينة، والتراث هو ما قام به الأجداد وما يقوم به المجاميع، سواء كان شباب أو فتيات أو رجال. كان المفروض أصعد وحدي، ما عرفك وحدك. هذا الخير يعني يلا لازم نصعد هنا. يعني مكان كلش مفتوح والشمس عمودية، يعني هسه الساعة 3:30 أعتقد له 4. بس يعني احنا صعدنا على قمة جبلية، معقولة ما نقدر نصعد هاي القمة؟ هاي يسموها المدينة المقلوبة. هاي المدينة قبل آلاف السنين حسب ما روت القصص، هاي صارت يعني مدينة مقلوبة، صارت بيها كلش هواي قصص، ناس خيالية ناس حقيقية. أنا والكاميرا كانت فلشنا حجي بس ما وقعنا أنا والكاميرا، حتى خليتها على بطني، قلت حتى إذا وقع أفر ظهري وقع على ظهري ولا على الكاميرا. احنا بمكان هنا اسمه حي البكر. هاي المنطقة كلش قريبة على النواعير، واحنا نريد نروح المكان اسمه الحويجة. ما راح نوصل الحويجة راح أقول لكم شنو الحويجة، بس لفت انتباهي هنا فد عمو هنا عنده حديقة، فراح نفوت ونحكي وياه ونشوف ايش دا يسوي. يعني انا كلش لفتت انتباهي الحديقه مالته من دون كل الحدائق، بالرغم انه المكان كله عباره عن خضار. كل تربوي يجي ما يقدر يقعد، فلازم يعني ينطي الحياه بصمه، ما تستقيم الحياه بدون. يا الله خلق الحياه عمل. انا اليوم هنا ب6:30 بالحديقه، يوميا ب6:30 بالحديقه هنا، اخذ كرسي واقعد. شنو زارع بيه؟ اتامل. والله انا باميه وصباح وعطروزي الله لكم عيادة تقولون هالبلد هذا البلد هذا يستاهل، بس حرامات والله، بس يستاهل يعني ان شاء الله يستاهل اسم حياتكم انتم. احنا ما راح نقصر ان شاء الله، ان شاء الله ما ابني بسلامتكم ان شاء الله. حياكم الله كلها لاولادي، كلها لابني، حياكم الله. راح نعبر بهاي الابلام حتى نروح لذيك المنطقة، ذيك المنطقة الحويجة. راح نعبر مباشرة الحويجة. مو؟ خليها اي خليها. راح تقولون ليش عبرنا بالبلم؟ شنو يعني حويجة؟ الحويجة هو المكان اللي يكون بنص نهر الفرات وما بي لا يمين ولا يسار شارع أو طريق، كله مي. يعني خلينا نقول جزيرة بس تكون بنص نهر مو بنص بحر. أكبر حويجة على نهر الفرات هي حويجة آل أرديعان 2006
كأني من وعيت للدنيا، بس أهلنا من 2000 أو 2001 قبل الاحتلال، وهي هاي الأرض تابعة لنا من زمن العثمانيين. بس إحنا آل ريعان عندنا هيك أرض يحوطها الشط من جميع الجهات اللي يسموها الحويجة. يسموها الحويجة أو الجزرة. تقريبا كم حويجة أكو على نهر الفرات؟ حويجة آل ريعان، وحويجة بيت فليوي، ويعني حويجة أخرى وما توجد غيرها حويجة. نواعير هي الأولى صاحب التاريخ، ماكو مكان قبلها سوى نواعير. اكو احاديث تقول يعني انه دمشق او سوريا بالضبط بيها نواعير قبل هيت، بس انه حسب التاريخيين وهاي المعلومة تقريبا مغلوطة. هيت اكتشفوا حسب ما مذكور بالتاريخ اكتشفوا الناعور قبل 2500 سنة من الميلاد. اكتشفوها قبل لا يكتشفوها مريا، كانوا مكتشفيها قبل يعني عن طريق الرسوم التعريفية اللي كانت موجودة عند الأكاديين قبل 2500 سنة قبل الميلاد يعني. فهذا يثبت انه هو الموضوع أقدم بهواية من أي مكان ثاني. عملية السقي مالها ليش؟ لأنه المي مستمر، صح، ما توقف، يصير عطل مو ما يصير، يوقع عود، يوقع هاي القوق، يوقع شريجة. شنو فكرة الناعور؟ الناعور هو فد دائرة بيها عدة نقدر نسميها قلاصات أو القوق. هو مثل دلة صغيرة فخارية مربوطة بالخشب، هذا ينزل بالمي يفتر يذب مي فوق، هذا المي الفوق بساجية، هاي الساجية تنزل مباشرة تروح للقرية. والناس كانت معتمدة عليها، يعني هاي هي 6 نواعير عندنا تسقي 100 دونم. حاليا الأدوات أحسن من قبل، يعني حاجتها مو ضرورية، بس هي حاجتها الحالية هي التاريخ، هي التراث، إنه الناس تجي تشوف العالم شلون كانت عايشة. من أرضها قنعوا هما وعلى به صرح العتيق واكتمل، ونبوخذ ساق القرابين إليها بوجل، فيها تسامى شامخا ابن المبارك مذ وصل، وبجوفها ماء به تشفى العلل، فلها من الأبواب كانت 4 مفتوحة طول النهار ومشرعة، ويحيطها سور قديم شامخ ما أروعه، فيها السقائف والشناشيل الجميلة والدروب الممتعة، وبها العصافير الصغار تغادر الأوكار تمضي مسرعة. هذا الحاجة القديمة كانت ماكو مكننة، صح، ماكو مكننة. لو اكو مكننة احنا ما يسوي هذا النعور وهالتكاليف هاي والمزعجة والمي قليل فعلا. إيه. هاي طاحونة، او احنا بالمنطقة اللهجة الهيتاوية يسموها الرحة. الرحة هي عمليات طحين. هي بنيت ماكو احد يقدر يقول لك بتاريخ بنيت قبل 1000 سنة او 5000 سنة، لا تاريخ قديم، كما بنيت الاهرامات وكما بنيت الجنان المعلقة. فهي بنوها للحاجة الماسة إليها بالوقت اللي كانت ماكو آلة يستخدمون بها لطحن الطحين، لا كل مكننة ولا هاي الشيء، فاضطروا أن يبنون هذه الطاحونة. يفتر الناعور، يفر هذا المسنن مال الخشب، هذا المسنن مال الخشب مرتبط ويا الرحل الحجر، ويبدأ يفر بها. عملية هاي تطحن بدون واسطة شيء، لا بشر ولا على اكو مناطق تطحن الطحين على بالبيوت يطحنون على الرحى الصغيره، وبمناطق الجنوب او غير مناطق الجنوب تطحن بواسطه الحيوانات. هم ليش سووا من نواعير وليش سووا من هاي الطاحونه؟ لانه ماكو اي شيء يقدرون يشتغلون بيها، يحتاج طحين ويحتاج
سقي مزارع وصياسات. احنا هسه وصلنا يم منارة الفاروق. طبعا يعني ما كنت متوقع انه انا راح اقدر اصعد على هاي المنارة، بس هسه حكينا وياهم وراح يعطونا مجال نصعد. هم ارجع واقول ما ادري ايش راح يصير فوق، بس راح نشوف شيء انا متاكد يعني منظر يختلف عن كل المناظر اللي موجوده هنا بيت. درج كلش ضيق، يعني تقريبا 70 سنتيم، ومن هذا تقريبا العمق مالته. يعني اكثر شيء هنا شفناه من الناس هو التساهيل، كل شيء صار سهل ومثل ما احنا نريد، عدا بعض الموافقات اللي يعني الحكوميه هاي اللي تصير روتينيه تقريبا. يعني الصعدة صارت جرة واحدة والمكان كلش ضيق، يعني تقريبا 50 سنتيم عرض الدرج. وصلنا فوق. احنا فوق هيت حاليا، تقريبا اعلى من الجبل اللي كنا بيه. يعني شوفوا هسه اذا تسمعون الصوت اللي دا اسمعه هاني، السماعة بدها تطلع صوت المسجد، لان اعتقد هسه وقت صلاة او وقت أذن بهيت حاليا، واعتقد راح يأذن بالمكان اللي انا واقف فيه حاليا. الشعور عظيم عظيم عظيم. ماكو شعور. انا يم المكان اللي دا يأذن وهيت كلها دا تسمع. شعور عظيم ما يتكرر، مستحيل. أشهد أن محمد. كانت مرقب يسمى، وحدة واحدة بالمعمورة وواحدة شو اسمه هذا الثرثار. بالثرثار اي نفسه. فكلنا وقعد ظلت بس هاي. انت شو تقول؟ اريد اسمع منك. اعظم شيء شفته بهيت يا الله هاي الدرابين اللي تروح القلعة هيت، او ما يسمى بقلقة هيت. ليش سموها القلقة؟ هنا حرف القاف عندهم يستعملوه بكل الكلام، يعني مثل ماكو كاف اكو يعني نفس الاقلك اقلك وهيت. فالقلقة بمكان القلعة. قال انا انسان عثماني، جاني واحد من هيك جاب قطعه اثريه باقيها ارتفاع القلعه اذا كانت تقيسها الخيارات عندك بعدين 40 متر، وهذا حافظ اخر جاب لاقي هاي القطعه، والقطعه تحول الى حقبه الحفيين حقبه الديوان من الباب الغربي اي للباب الشرقي مال هيت. اي هاي كان المي يفوت منها كحافرين، تفوت هاي المدينه بس كانت القديمة، هي مو قلعة بس هي قبل كلها يعني سياج وقلعة هاي تعتبر طبعا. فيبنون ويجي زمن ثاني ما يشيلون الأنقاض يودوها بعيد، فوقها يبنون لحد ما علت عن المدينة كلها، صارت أعلى شيء بالمدينة. البيوت تخيلوا على مر الزمان بيت فوق بيت، يتفلش بيت ما يشيلون الأنقاض يدقوه ويبنون فوقه. هيك تصرفات احنا من يعني عقلنا ما يستوعب انه هي راح تصير فد شيء اثري بالمستقبل، بس اللي سووه هم كان موضوع عفوي، انه انا اجي ابني بيت فوق بيت بيت فوق بيت بسبب انه انا ما اطلع الانقاض برا، او يجوز هو السبب انه هو يريد يستخدم نفس الادوات ونفس المكان وغيره، يجوز اصرف، هواية اسباب. كل ما لحقت ولا كانت درابين القلعه، درابين القلعه قسم من درابين 60 سنتيم 60 سنتيم، يعني مقدار بين مطلوب فيه بس على قد وقسم متر. بس شوفوا هسه بعد فد 2000 3000 سنه ايش صار؟ صارت قلعه والعالم قامت تجي عليها وتنعجب وتنبهر بالطريقه اللي انبنت بها هاي القلعه، واللي هي هسه صارت يعني رمز من رموز هيت يعني.
فاحنا جينا نشوف هنا وراح نحكي ويا شخص هو خبير بهذا الموضوع، فهو اللي راح ينطينا الزبدة وراح يسولف لنا ليش هيت أقدم من مدينة بابل. في مؤتمرات عادلة، يعني مثلا السقورة، الكنائس المعلقة، شارع الموكب، تبليغ ماركة، وشلون الملوك مالتهم إذا هم كانوا يستخدمون القير. استخدام القير يعني معناته هم اللي يجون من بابل إلى هي يستخدمون القير. يقال اكو إشارة تاريخية أخرى تأكد أنه سيدنا نوح عليه السلام بنى سفينة القير. المدينة هي مدينة إذا مو قدم بابل فهي أقل. هذا المادة اللي بنوا من عندها مدينة بابل قبل آلاف السنين، لما كانت بذاك الوقت أنا ما أريد أحكي هواية بالموضوع لأن أنا ما أقدر أحكي الموضوع بطريقة تاريخية علمية 100%، بس هاي المادة كانت مادة عازلة، فهاي المادة العازلة كانوا ياخذوها منا، كانوا يجون بالأبلام. فأقاويل وهواية قالوا إنه ليش إنه هاي المدينة أقدم من مدينة بابل. حسب ما ذكر التاريخ إنه مدينة بابل إنه هي أقدم مدينة بالتاريخ، بس هاي المدينة هي من عندها انبنت بابل، يقولون إنه هاي المدينة أقدم من مدينة بابل باعتبارها إنه هي المدينة اللي بنت بابل. راح نوصل للمكان اللي قلت لكم عليه، أهم مكان بهاي رحلتنا كلها. يعني لو نرجع إلى حقبة بابلية سومرية فنحس إنه في مدينة هيت كان مركبا جدليا بما بني في بابل وسومر وفارس. الموضوع كلش غريب، يعني اكو عين تطلع جير، هذا الجير مادة عازلة يستخدم بالبناء ودا يجي من الطبيعة، ولحد الآن يعني احنا دا نحكي على 6500 سنة، ومن 6500 سنة لهذا اليوم هاي المادة بعدها نفسها موجودة ودا نقدر نستخدمها وناخذها لهاي الأغراض. يعني بصراحة الموضوع كلش غريب وموضوع كبير، وهواي ناس يعني داولوا الموضوع قالوا لا بابل أقدم، ناس تقول لا هيت أقدم، ناس تقول عين القير الرئيسية مال هيت في 1909. مدينة هيت من المدن التاريخية التي بقت محافظة ومستمرة ولم تموت. بابل انتهى، احنا مو بابل، الناصرية مو. مدى أعرف أعبر، وبالمعنى الحرفي يعني مدى أعرف أعبر، يعني مو بس مجرد كلمة ودا أقولها، يعني دا أشوف أشياء أكبر مني ب6000 سنة، أكبر مني ب5000 سنة، أكبر مني حتى ب200 سنة، هذا أقل شيء. فإحنا ما نقدر على بلد عمره، يعني نحكم على بلد عمره أكثر من 6500 سنة بسبب آخر 70 سنة شفناها من عنده. يعني أنت هسه ابني سوي له أحسن بانية في أي مكان، زين والراشي أي شيء يعني. وهذا أنا أعتبره زين، أعتبره هذا جزء من أصالة النواحي الصالحة، وفاء من أوسع أبواب. قل للبابا شكرا. أوكي. شكرا تلال. حبيبي. شكرا ياسر. على الراس. الغالي. شكرا قيس. حبيبي تدلل. والله ما قصرت. تدلل شو السالفة؟ صراحة ماكو شيء نحكي بعد، وماكو شعور يتعبر. الأشياء اللي دا أعيشها هنا بهيت بدها تخليني أحبها بطريقة مو طبيعية، يعني أهل هيت شكرا على كل لحظة أنا قضيتها هنا رغم الوقت القصير، بس أنتم ما قصرتوا بكل شيء للأمانة، يعني من كل النواحي، من ناحية الكرم، من ناحية الطيبة، من ناحية الوقفة، من ناحية ضحكتكم، من كل النواحي. إذا نجي الهيت فأني أجي للكرم. ايش قد رحت أماكن، ايش قد افتريت، ايش قد شفت ثقافات إذا كانت مو عراقية وإنما دولية، ما شفت كرم وما شفت طيبة وما شفت ناس مثل ناس هيت بحياتي كلها. أكرم ناس بالعالم، الكرم عندهم منافسة حرفيا،
فهاي النقطة هي النقطة الأساسية اللي خلت هيت من 6500 سنة لهذا اليوم هي بعدها بعطائها وبعدها باقية وحافرة اسمها بالتاريخ، لأن هي كريمة وطيبة، كريمة بكل ما تحمل الكلمة من معنى.